الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، ووصلنا إلى قول المصنف رحمه الله: ولا تصح الصلاة خلف فاسق في أحكام الإمامة. تفضل. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين. قال المؤلف رحمه الله: ولا تصح الصلاة خلف فاسق سواء كان فسقه من جهة الأفعال أو الاعتقاد، إلا في جمعة وعيد تعذر خلف غيره، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا تؤمن امرأة رجلا ولا أعرابي مهاجرا ولا فاجر مؤمنا إلا أن يقهره بسلطان يخاف صوته وسيفه. رواه ابن ماجه عن جابر رضي الله عنه. نعم، سيذكر المصنف هنا من لا تصح الصلاة خلفه، وبدأ بالفاسق. قال: سواء كان فسقه من جهة الأفعال، قال العلماء كالزنا وشرب الخمر ونحوه، أو الاعتقاد كالبدع غير المكفرة كبدعة الأشعرية. وقد اتفق فقهاء المذهب على أن الفاسق الداعي إلى بدعته لا تصح الصلاة خلفه. إذا كان داعيا إلى بدعته فإن الصلاة لا تصح خلفه. وأما إن كان غير داع إلى بدعته ففيه روايتان: الأولى أيضا بعدم صحة الصلاة خلفه للحديث، وقد ورد فيه: ولا فاجر مؤمنا. قالوا: ولأنه لا يؤمن منه أن يدع بعض ما يجب في الصلاة والإمام مؤتمن. والرواية الثانية أنها تصح مع الكراهة، لأن الحديث المستدل به فيه ضعف، ولأن الصحابة رضي الله عنهم كانوا يصلون خلف أئمة الجور. قال المصنف: إلا في جمعة وعيد تعذر خلف غيره، لفعل الصحابة والسلف، وقد كان أحمد وغيره يصلون خلف أئمة المعتزلة. ثم ذكر الحديث الدال على ذلك. ككافر، أي كما لا تصح خلف كافر، سواء علم بكفره في الصلاة أو بعد الفراغ منها، وتصح خلف المخالف في الفروع. وإذا ترك الإمام ما يعتقده واجبا وحده عمدا بطلت صلاتهما، وإن كان عند مأموم وحده لم يعد. ومن ترك ركنا أو شرطا أو واجبا مختلفا فيه بلا تأويل ولا تقليد أعاد ولا تصح. هذا النوع الثاني من ذكر المصنف عدم صحة الصلاة خلفه: الكافر. والكافر هنا يشمل الكافر المشرك الأصلي والمرتد ومن ارتكب بدعة مكفرة كالجهمية ونحوه. قال المصنف: سواء علم بكفره في الصلاة أو بعد الفراغ منها. قالوا: لأنه قد ائتم بمن ليس من أهل الصلاة فلا تصح صلاته، ولأن الصلاة لا بد فيها من نية ويسبقها وضوء وطهارة، وهذا لا يتأتى من الكافر. ثم قال المصنف: وتصح خلف المخالف في الفروع. والمقصود الفروع الفقهية، لأن الصحابة والتابعين ومن بعدهم لم يزالوا يأتموا ببعضهم مع اختلافهم في الفروع، فكان ذلك إجماعا. ثم قال المصنف: وإذا ترك الإمام ما يعتقده واجبا وحده عمدا بطلت صلاتهما. مثال: تكبيرات الانتقال، حكمها واجبة في المذهب عند فقهاء الحنابلة، وهي غير واجبة عند غيرهم. فيقول المصنف هنا: إذا ترك الإمام ما يعتقده واجبا وحده عمدا. يقول: لو كان الإمام من فقهاء الحنابلة وقد ترك تكبيرات الانتقال وهو متعمد، فما الحكم؟ قال المصنف: بطلت صلاتهما، من؟ الإمام والمأمومين. أما الإمام فلأنه ترك واجبا متعمدا، وأما المأمومون فلأن صلاتهم على المذهب ترتبط بصلاة الإمام، وما دامت صلاتهم مرتبطة بصلاة الإمام فإذا بطلت صلاة الإمام بطلت صلاتهم. قال: وإن كان عند مأموم وحده لم يعد. يعني لو كان المعتقد هذا وجوبه عند المأموم. نحن الآن بدأنا فقلنا: إذا كان الإمام يعتقد وجوب شيء في الصلاة وتركه متعمدا. طيب، لو كان هذا عند المأموم يعتقد وجوب تكبيرات الانتقال مثلا وتركها متعمدا، قالوا: كما لو صلى الإمام وكان حنفيا
وترك الاطمئنان فقد ترك ركنا عند المأموم حنبلي والإمام حنفي. عند الحنفية لا يجعلون الطمأنينة ركن، وإنما يستحبونها استحبابا ويجعلونها معدودة في السنن. وعندنا في مذهبنا أن الطمأنينة ركن، فيقول ما الحكم هنا؟ لم يعد. من هو الذي لم يعد؟ المأموم. ومن ترك ركنا أو شرطا أو واجبا مختلفا فيه بلا تأويل ولا تقليد أعاد. طبعا قوله ومن ترك ركنا أو شرطا هذا لا إشكال فيه، وإنما الإشكال في قول المصنف أو واجبا، ولذلك جاءت هذه العبارة وهذه الجملة في الإقناع والمنتهى بدون لفظ أو واجب. لماذا نقول الواجب إدراجه في الجملة خطأ أو وهم؟ قالوا لأن الواجب يعذر فيه بالترك، إذا كان الإنسان يتركه جهلا فإنه يعذر بتركه جهلا، وهو هنا يقول ومن ترك ركنا أو شرطا أو واجبا مختلفا فيه بلا تأويل. التأويل معناه أنه لا يعتقد أو لا يراه واجبا، ولا تقليد يعني لا يقلد غيره. أعاد. من الذي يعيد؟ الإمام والمأموم. أعاد يعني الإمام والمأموم. نعم. ولا تصح صلاة رجل وخنثى خلف امرأة لحديث جابر السابق، ولا خلف خنثى للرجال والخناثة لاحتمال أن يكون امرأة. ولا طيب، النوع الثالث وهو ما عبر عنه المصنف بقوله ولا تصح صلاة رجل وخنثى خلف امرأة، يعني إمامة المرأة. نحن ذكرنا إمامة الفاسق أولا، ثم إمامة الكافر، وأدرج تحتها إمامة المخالف في الفروع، أدرجها لارتباطها بمسألة الفسق ونحوه، لأن بعض الفروع الفقهية قد يكون مثل لو أنكر المسح على الخفين، فهذا الفرع الفقهي مع أنه فرع فقهي لكن يرتبط المسألة بالمعتقد، ولذلك يدرجها أهل الاعتقاد في كتبهم في كتب الاعتقاد. لو كان مثلا ترك المسح على الخفين متعمدا، أو ترك مثلا مسألة من مسائل الفروع الفقهية التي لها تأثيرها في أبواب الاعتقاد. قال المصنف ولا تصح صلاة رجل وخنثى خلف امرأة لحديث جابر السابق. حديث جابر الذي في على الصفحة قال فيه لا تؤمن امرأة رجلا. ثم قال طبعا بالنسبة للرجال إمامة المرأة للرجال في الفرائض لا إشكال، وقد نقل الإجماع على عدم صحة إمامة المرأة للرجال في الفرائض. بقي عندنا إمامة المرأة للنساء لا إشكال في صحتها، للصبيان أيضا يصححها أكثر العلماء، للرجال في النوافل في المذهب رواية بتقييدها بالتراويح فقط، قالوا تصح إمامة المرأة للرجال في التراويح، وبعضهم عممها. والدليل تفضل. أيوة نعم أحسنت. وتصح عند المتقدمين من فقهاء الحنابلة في صلاة التراويح، وعممها بعضهم في النوافل وقيدها بعضهم بأن يكونوا أميين، واستدلوا على ذلك بحديث أم ورقة أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل لها مؤذنا يؤذن لها وأمرها أن تؤم أهل دارها. وأما المتأخرون من فقهاء الحنابلة فإنهم لا يصححون إمامة المرأة للرجال مطلقا، لا في النوافل لا في تراويح ولا في غيرها، وفي الفرائض من باب أولى. قال المصنف ولا خلف خنثى للرجال والخناثة، والمقصود هنا المشكل، الخنثى المشكل. لماذا؟ لاحتمال أن يكون امرأة، أما الخنثى غير المشكل من اتضح أمره فهذا لا إشكال فيه. تفضل. ولا إمامة صبي لبالغ في فرض، لقوله صلى الله عليه وسلم لا تقدموا صبيانكم، قاله في المبدع، وتصح في نفل وإمامة صبي بمثله. نعم، هذا الرابع ممن لا تصح إمامته. قال ولا تصح إمامة الصبي لبالغ في فرض. أولا نقيد الصبي بأن يكون صبيا مميز، هذا قيد أول. والأمر الثاني أن تكون الإمامة في الفرائض. وما الدليل على ذلك؟ استدل الإمام أحمد طبعا لقوله لا تقدموا صبيانكم. ذكر هنا أنه لا يعرف له إسناد. طيب، ما دام أنه لا يعرف له إسناد كيف نبني المسألة على دليل ليس له إسناد؟ نقول الإمام أحمد رحمه الله لم يستدل بهذا الدليل،
استدل به المتأخرون من فقهاء الحنابلة. وهذه مسألة مهمة، أننا قد نجد في كتب الفقهاء المتأخرين من الحنابلة استدلالات أحيانا كما يذكر هنا وفي غيره ليست مذكورة في كتب الحديث وليس لها إسناد يصح، لكن لو رجعنا إلى ما استدل به الإمام أحمد والمتقدمون من فقهاء الحنابلة لا نجد أنهم استدلوا بهذا، إنهم ربما أنهم استدلوا بحديث آخر أو استدلوا بآثار عن الصحابة أو استدلوا بإجماع أو غير ذلك. فهنا استدل الإمام أحمد بأن هذا مروي عن بعض الصحابة كابن مسعود وابن عباس وغيرهما، وبأن الإمام حاله كمال، يطلب في الإمام أن يكون في حاله يطلب أن يكون كاملا. قالوا والصبي ليس من أهل الكمال. قالوا أيضا وتعليل آخر الإمام ضامن كما جاء في الحديث، والصبي لا يتحمل الضمان ولا يؤمن منه الإخلال ببعض الشرائط أو الشروط والأركان والواجبات ونحوها. هذا في المعتمد في المذهب. في قول آخر في المذهب ذكر رواية عن الإمام أحمد وذكر قولا مخرجا أنه يجوز إمامة الصبي المميز للبالغ في الفرض، واستدلوا بحديث عمرو بن سلمة أو سلمة أنه أم قومه وعمره 7 أو 8 سنين وكان أكثرهم قرآنا. طيب كيف أجاب فقهاء الحنابلة عن هذا الدليل؟ هم يقولون الصبي المميز لا يصح أن يؤم البالغ في الفرض. طيب وحديث عمرو بن سلمة أجابوا عنه بأجوبة، أنه كان في أول الإسلام ثم نسخ، هذا الجواب الأول. ثانيا أنه كان من باب الضرورة إذ أنه لم يكن يحسن القراءة غيره، وهذه أجوبة وردت عن الإمام أحمد نفسه. الثالث التوقف، وقد ورد عن الإمام أحمد أنه سئل عن هذا الحديث فقال لا أدري أي شيء عنه. ثم قال المصنف وتصح في نفل وإمامة صبي بمثله. طبعا لما ذكر أن إمامة الصبي للبالغ في الفرض لا تصح، يفهم منه أنها تصح في النوافل، وأيضا يصح أن يؤم الصبي مثله. وكلامنا في الصبي المميز، أما غير المميز فلا تصح إمامته في المذهب قولا واحدا. نعم. ولا إمامة أخرس ولو بمثله لأنه أخل بفرض الصلاة لغير بدل. هذا الخامس قال ولا إمامة أخرس ولو بمثله. طبعا الأخرس الذي لا يتكلم، وعندما قال ولو بمثله إشارة إلى خلاف هل تصح إمامة الأخرس بأخرس مثله، هذه مسألة. ثم قال لأنه أخل بفرض الصلاة لغير بدل. في قول آخر في المذهب تصح إمامة الأخرس بمثله، اختارها الموفق في الكافي والشارح بن أبي عمر وقال هو قياس المذهب. قالوا والدليل القياس على الأمي والعاجز عن القيام يؤم مثله. قالوا قياسا على الأمي إذا يؤم أميا مثله، والعاجز عن القيام يؤم عاجزا عن القيام مثله، فهذا مثله. نعم. ولا إمامة عاجز عن ركوع أو سجود أو قعود إلا لمثله أو قيام، أي ولا تصح إمامة العاجز عن القيام لقادر عليه إلا إمام الحي، أي الراتب بمسجد المرجو وزوال علته، لئلا يفضي إلى ترك القيام على الدوام، ويصلون وراءه جلوسا ندبا ولو كانوا قادرين على القيام، لقول عائشة رضي الله عنها صلى النبي صلى الله عليه وسلم في بيته وهو شاك فصلى جالسا وصلى وراءه قوم قياما فأشار إليهم أن اجلسوا، فلما انصرف قال إنما جعل الإمام ليؤتم به، إلى قوله وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. قال ابن عبد البر روي هذا مرفوعا من طرق متواترة، فإن ابتدى بهم الإمام الصلاة قائما ثم اعتل، أي حصلت له علة عجز معها عن القيام فجلس أتموا خلفه قياما وجوبا، لأنه صلى الله عليه وسلم صلى في مرض موته قاعدا، وصلى أبو بكر رضي الله عنه والناس خلفه قياما، متفق عليه عن عائشة رضي الله عنها. وكان أبو بكر رضي الله عنه ابتدأ بهم قائما كما أجاب به الإمام. نعم. هذا السادس وهو العاجز، قال ولا إمامة عاجز، ثم بين أن العجز هذا إما أن يكون في ركن لا يسقط مثل الركوع والسجود والقعود، هذه لا تسقط لا عمن صلى قائما ولا عمن صلى قاعدا. فهنا
ذكر أن الأركان على قسمين. قسم من الأركان لا يسقط عن الإمام سواء صلى قائما أو صلى قاعدا، قال عن ركوع أو سجود أو قعود إلا لمثله. وأفرد القيام بمسألة، قال أو قيام. لماذا؟ لأن القيام فيه تفصيل، فقد يصلي الإمام قاعدا ويصلي المأموم قائما، فقال هنا أو قيام، ولا تصح إمامة العاجز عن القيام لقادر عليه، واستثنى إمام الحي، قال إلا إمام الحي الراتب المرجو وزوال علته، فهو هنا قيد الجواز بأمرين: أولا يكون إماما راتبا، والأمر الثاني أن تكون علته يرجى زوالها. طيب، قال ويصلون وراءه جلوسا ندبا، ولاحظ أنه قال ندبا. بعض الناس يفهم أن إذا قلنا يصلي الإمام جالسا وبدأ الإمام الصلاة جالسا بهم أن الذين خلفه يصلون جلوسا وجوبا، لا، هو على سبيل الندب وليس على سبيل الوجوب، فلو صلوا قياما فصلاتهم صحيحة. واستدلوا على ذلك بالحديث الذي ذكره هنا. طبعا قالوا هنا الحديث يدل على هذه المسألة من وجهين: أولا أن الإمام هنا هو النبي صلى الله عليه وسلم، وقد كان إماما راتبا صلى الله عليه وسلم، فهو الذي كان يصلي صلى الله عليه وسلم. والأمر الثاني أن علته صلى الله عليه وسلم هنا كان يرجى زوالها، فقد ورد في بعض الأحاديث أنه سقط عن فرسه فجحش ساقه، يعني جرح ساقه صلى الله عليه وسلم، وهذه العلة يرجى أن تزول. طيب، في قول أنهم يصلون وراءه قياما، طبعا هذه مسألة من المفردات، مسألة أنهم إذا صلى الإمام وابتدأ الصلاة، هم يفرقون هنا بين إذا ابتدأ الإمام الصلاة وبين أن تحصل له العلة أو التعب أثناء الصلاة. فهم قالوا إذا ابتدأ الصلاة الإمام جالسا يصلون وراءه جلوسا ندبا. إن صلى الإمام قائما ابتدأ الصلاة قائما ثم حصلت له علة جعلته يجلس أو ألم في الصلاة، فهنا يبقون وراءه قياما. نعم. ولذلك المسألة الثانية اللي هي إذا طرأ العجز أثناء الصلاة، قال فإن ابتدأ بهم الإمام الصلاة قائما ثم اعتل، أي حصلت له علة عجز معها عن القيام فجلس، أتموا خلفه قياما وجوبا، لأنه صلى الله عليه وسلم صلى في مرض موته قاعدا، وصلى أبو بكر والناس خلفه قياما. طيب، وهنا مسألة ذكرت في هذا الفرع الفقهي، وهي أنهم قالوا يشرع للإمام الحي المرجو زوال علته أن يستخلف. قالوا إذا كان إمام الحي به علة وسيصلي قاعدا ونقول لمن خلفه صلوا قعودا خلفه ندبا، فقالوا يشرع له أن يستخلف. لماذا؟ قالوا لأنه قد ورد الخلاف في صحة إمامته، ولأن صلاة القائم أولى. والأمر الثاني إذا كان الإمام والمأمومون كلهم عاجزين عن القيام، فهنا يصلي بهم سواء كان إمام الحي أو غيره، يصلي بهم قاعدا لا إشكال فيه. نعم. وتصح خلف من به سلس البول بمثله كالأمي بمثله، ولا تصح خلف محدث حدثا أصغر أو أكبر، ولا خلف متنجس نجاسة غير معفو عنها إذا كان يعلم ذلك، لأنه لا صلاة له في نفسه. فإن جهل هو أي الإمام وجهل مأموم حتى انقضت، صحت الصلاة لمأموم وحده، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا صلى الجنب بالقوم أعاد صلاته وتمت للقوم صلاتهم. رواه محمد بن الحسين الحراني عن البراء بن عازب رضي الله عنه. وإن علم هو أو المأموم فيها استأنف، وإن علم معه واحد أعاد الكل. وإن علم أنه ترك واجبا عليه فيها سهوا أو شك في إخلال إمامه بركن أو شرط، صحت صلاته معه، بخلاف ما لو ترك الستارة والاستقبال، لأنه لا يخفى غالبا. وإن كان 40 فقط في جمعة ومنهم واحد محدث أو نجس، أعاد الكل سواء كان إماما أو مأموما. نعم. هذا النوع السادس أو السابع ممن لا تصح إمامته، وهو قال ولا تصح خلف محدث حدثا أصغر أو أكبر. حقيقة أنه تقدم هذه المسألة بمسألة أخرى اللي هو من كان حدثه مستمر، كان حقا أن تتأخر عن هذه المسألة لصلتها بالحدث.
فنحن نبدأ في قول المصنف: ولا تصح خلف محدث حدثا أصغر أو أكبر ولا خلف متنجس نجاسة غير معفو عنها. ما هي النجاسة المعفو عنها؟ ذكرناها في باب إزالة النجاسة: الدم إذا كان من غير الدبر وكان يسيرا، هذا قيده. والثاني أثر الاستجمار إذا كان بمحله واستجمر له الاستجمار المعتبر، يعني 3 حجرات أو بحجر ذي 3 شعب. هذه هي النجاسة المعفو عنها. نجاسة الدم إذا كان غير خارج من دبر أو قبل وكان في غير مطعوم وكان يسيرا بهذه القيود. وكذلك أثر الاستجمار إذا كان بمحله واستجمر له الاستجمار المطلوب شرعا. قال: ولا تصح خلف محدث حدثا أصغر أو أكبر ولا خلف متنجس نجاسة غير معفو عنها إذا كان يعلم ذلك. وهذا قيد. قال: لأنه لا صلاة له في نفسه. طيب، إذا كان يجهل، سيبدأ الآن فيه. قال: فإن جهل هو أي الإمام وجهل مأموم حتى انقضت الصلاة صحت الصلاة لمأموم وحده. يقولون هنا لو كان الإمام والمأموم جهلوا الحدث أو جهلوا النجاسة حتى انتهت الصلاة، فنقول بالنسبة للمأموم صلاته صحيحة. طيب، بالنسبة للإمام عليه أن يعيد، لأنه صلى وهو إما محدث أو به نجاسة وصلاته غير صحيحة. واستدل الحنابلة بأن هذا مروي عن عمر وعثمان وعلي وابن عمر ولا يعلم له مخالف. قالوا: ولأن الحدث مما يخفى ولا سبيل لمعرفة المأموم له فكان معذورا. وهذه المسألة هي المسألة المستثناة عند فقهاء الحنابلة من مسألة ربط صلاة المأموم بالإمام، لأنك تجد هنا أنهم صححوا صلاة المأموم وأبطلوا صلاة الإمام. وقلنا في المسائل السابقة وربما تأتينا مسائل لاحقة بأنه إذا بطلت صلاة الإمام بطلت تبعا صلاة المأموم لأنها عندهم مرتبطة. واضح؟ أما هنا فماذا قالوا تصح للمأموم إذا كان يجهل حتى انقضت الصلاة، وأما الإمام فلا تصح صلاته. قال: وإن علم هو أو المأموم فيها استأنف. ومعنى استأنف يعني ابتدأ الصلاة من أولها. وإن علم معه واحد أعاد الكل. طبعا إن علم معه واحد، قيد واحد هنا لا مفهوم له، يعني سواء علم واحد أو أكثر. واضح؟ لكن يقول لو كان فقط لم يعلم إلا واحد معه فيعيد من الجميع. قال: وإن علم معه واحد أعاد الكل. يستخلف الإمام إذا علم الصلاة القاطبة. هم ذكروا هذا الموضع من مواضع الاستخلاف، لأن عندهم ليس الاستخلاف، هم لا ينكرون الاستخلاف مطلقا ولا يثبتونه مطلقا، وإنما عندهم للاستخلاف مواضع يجوزونها فيه ويمنعونها في غيره. الشارح اللي هو ابن قدامة أبي عمر قال في هذه المسألة اللي هي مسألة لو كان لعلم واحد أو أكثر، هنا يقول تبطل الصلاة. الشارح يقول لا، الأظهر دليلا بطلان صلاة من علم دون من جهل. نعم، وهذا اختاره شيخ الإسلام أيضا. قال: وإن علم أنه ترك واجبا عليه فيها سهوا. وإن علم من؟ الإمام. وإن علم الإمام أنه ترك واجبا عليه فيها سهوا أو شك في إخلال إمامه بركن أو شرط صحت صلاته معه. المأموم. نعم، أحسنت، العبارة هنا المأموم وليس الإمام. وإن علم أي المأموم أنه ترك واجبا عليه فيها سهوا أو شك في إخلال إمامه بركن أو شرط صحت صلاته معه. لماذا؟ طبعا إذا كان سهوا فلا إشكال. قالوا: وإذا كان شك فالشك لا يؤثر في الأحكام، والأصل اليقين، واليقين صحة الصلاة وبقاؤها واستمرارها، وهذا الشك طارئ فنرجع إلى اليقين. قال: بخلاف ما لو ترك الستار أو الاستقبال لأنه لا يخفى غالبا. ثم قال: وإن كان 40 فقط في جمعة ومنهم واحد محدث أو به نجاسة أعاد الكل سواء كان إماما أو مأموما. طيب، يعيدونها جمعة ولا ظهر؟ طبعا تعرفون المذهب أنهم يشترطون 40، فلذلك ونص على 40. فيقول لو كانوا 40 صحت صلاتهم جمعة. طيب، ثبت أن واحد منهم به نجاسة أو هو محدث، الآن صلاة الجمعة لا تصح. لماذا؟ لأن بهم واحد
سينقص العدد. هذا الإنسان سيخرج ويتوضأ ويعود، فقالوا إن كان في الوقت أعادوها جمعة، وإن خرج الوقت أعادوها ظهرا. نعم، تفضل. ولا تصح إمامة الأمي منسوب إلى الأم كأنه على الحالة التي ولدته عليها، وهو أي الأمي من لا يحسن أن يحفظ الفاتحة أو يدغم فيها ما لا يدغم، بأن يدغم حرفا فيما لا يماثله أو يقاربه وهو الأرق، أو يبدل حرفا بغيره وهو الألفظ، كمن يبدل الراء غينا إلا ضاد المغضوب والضالين بضاء، أو يلحن فيها لحنا يحيل المعنى ككسر كاف إياك وضم تاء أنعمت وفتح همزة اهدنا، فإن لم يحيل المعنى كفتح دال نعبد ونون نستعين لم يكن أمنيا إلا بمثله فتصح لمساواته له. ولا يصح اقتداء عاجز عن نصف الفاتحة الأول بعاجز عن نصفها الأخير ولا عكسه، ولا اقتداء قادر على الأقوال الواجبة بالعاجز عنها، وإن قدر الأمي على إصلاحه لم تصح صلاته ولا صلاة من ائتم به، لأنه ترك ركنا مع القدرة عليه. نعم، هذا الثاني. طبعا نسينا مسألة، وهي لما قال المصنف وتصح خلف من به سلس البول بمثله كالأمي بمثله، قدمها على مسألة الحدث وقلنا لها صلة للحدث، ويعبر بعض الفقهاء عن هذه المسألة بمن حدثه مستمر، كما في الإقناع والمنتهى وغيره يعبرون بمن حدثه مستمر، ولعله أقرب أن يعبر بمن حدثه مستمر، لأن هذا لا يختص بالسلس، فقد يكون عنده سلس ريح أو سلس غائط أو نحوه، فهذا مثله. ثم ذكر هنا مسألة أو إمامة الأمي، وهي المسألة الثامنة ممن لا يصح أو ممن لا تصح إمامته الأمي. وبين معنى الأمي في اللغة، قال منسوب إلى الأم كأنه على الحالة التي ولدته عليها، ثم بين معناه في الاصطلاح، وهذا مهم أن يعرف معنى الأمي في الاصطلاح، لأنه لا يقصد به من لا يقرأ ولا يكتب، لا، يقصد به هنا قال 4 أمور. أولا من لا يحسن أن يحفظ الفاتحة، يعني من لا يحفظ الفاتحة. ثانيا من يدغم فيها ما لا يدغم. ثالثا من يبدل حرفا منها بغيره. رابعا من يلحن فيها لحنا يحيل المعنى. فمن وجدت فيه صفة من هذه الصفات ال4 فهو أمي. قال أو يدغم فيها ما لا يدغم، بأن يدغم حرفا فيما لا يماثله أو يقاربه. قالوا كمن يدغمها لفظ الجلالة الحمد لله، يدغمها في رب، فلا يظهر وأنت تستمع إليه لا يظهر هناك تمييز بين الهاء وبين الراء. أو يبدل حرفا، لأنه ليس من مواضع الإدغام أن تدغم الهاء في الراء. أو يبدل حرفا بغيره وهو الألفظ، كمن يبدل الراء غينا. ثم قال هنا إلا ضاد المغضوب والضالين بضاء. فهذه مسألة قالوا لو كان كما يعني المسألة المشهورة عند القراء لمسألة مخرج الضاد ومخرج الضاء، فهو هنا يقول إذا أبدل الضاء بالضاد أو الضاد بالضاء لا إشكال، أما في غيرها فهو يعتبر أمي. وللمذهب قولان، منهم من قال سواء علم الفرق بين المخرجين أو جهله، ومنهم من قال من كان يعلم الفرق بين المخرجين مخرج الضاد والضاء فإن صلاته لا تصح إذا خلط بينهم. واضح؟ يعني منهم من سوى، وهو المذهب في المعتمد أنهم قالوا سواء علم المخرج مخرج هذا أو هذا فأبدل هذا بهذا لا إشكال. الرواية الثانية والقول الثاني ليست رواية، قول ثاني في المذهب قالوا إذا كان يستطيع أن يفرق بين مخرج الضاد والضاء ويعرفهما ثم لم يلتزمهما فإن صلاته لا تصح. ثم قال المصنف أو يلحن فيها لحنا يحيل المعنى، وذكر أمثلة على ذلك، قال ككسر كاف إياك وضم تاء أنعمت وفتح همزة اهدنا. ثم بعد أن انتهى من القيود التي ذكرها في الأمي سيتكلم الآن عن غير الأمي. قال فإن لم يحيل المعنى، يعني لو كان يلحن لحنا لا يحيل المعنى، كفتح دال نعبد ونون نستعين لم يكن أميا وصحت صلاته. قالوا تصح صلاته، وننظر في هذا اللحن، إن كان كثيرا فتصح مع الكراهة، وإن كان قليلا فتصح دون كراهة. ثم قال إلا بمثله فتصح. هذه مسألة اللي ذكرناها سابقا، أنهم يقولون الأمي تصح إمامته بأمي مثله،
والعاجز تصح إمامته بعاجز مثله. ثم قال: ولا يصح اقتداء عاجز عن نصف الفاتحة الأول بعاجز عن نصفها الآخر، ولا عكس. يعني لو كان أحدهما يحسن 3 آيات من الفاتحة يقرأها جيدا ولا يحصل فيه منها خلل مما ذكره هنا من ال4 الصفات هذه، والآخر يتقن ما بعدها، وهذا لا يتقن 3 وذاك لا يتقن 4، قالوا لا تصح إمامة هذا بهذا ولا ذاك بذاك. ولا اقتداء قادر على الأقوال الواجبة بالعاجز عنها، كمن كان قادرا على التسبيح والتحميد ونحوه مما هو واجب في الصلاة، كقول سبحان رب العظيم، سبحان رب الأعلى، رب اغفر لي. فمن كان قادر عليها لا يصح أن يأتم بالعاجز عنها. ثم ذكر هنا أمرا مهما في الأمي: وإن قدر الأمي على إصلاحه لم تصح صلاته ولا صلاة من ائتم به. هو ذكر هناك أن الأمي تصح صلاته بمثله، طبعا هو مقيد في كل الأحوال إذا كان لا يستطيع الإصلاح، فإن كان يستطيع الإصلاح فلا. وتكره إمامة اللحان، أي كثير اللحن الذي لا يحيل المعنى، فإن حاله في غير الفاتحة لم يمنع صحة إمامته إلا أن يتعمد، ذكره في الشرح. وإن حاله في غيرها سهوا أو جهلا أو لآفة صحت صلاته. وتكره إمامة الفأفاء والتمتام ونحوهما، والفأفاء الذي يكرر الفاء والتمتام الذي يكرر التاء. وتكره إمامة من لا يفصح ببعض الحروف كالقاف والضاد، وتصح إمامته أعجميا كان أو عربيا. كان المصنف من الكلام عمن لا تصح صلاته، ذكرنا الفاسق والكافر والمرأة والصبي والأمي وغيرهم من المحدث ومن به نجاسة. سيذكر هنا من تكره إمامته. قال: أولا اللحان، وجعل له قيدين: قيد الأول أن يكون لحنه كثيرا، ولذلك ذكرنا قبل قليل أنهم فرقوا بين من كان لحنه كثيرا ومن كان لحنه يسيرا، فقالوا من كان لحنه كثيرا فصلاته صحيحة مع الكراهة. والكراهة لماذا؟ لوجود الاختلاف. دائما هذا يكون كثيرا عند فقهاء الحنابلة، أنهم يكرهون بعض الأحكام لوجود الاختلاف فيها. اللحن لا، ما وقفتنا على تفصيل هنا بين اللحن الخفي والجلي في هذه المسألة، لم نقف على تفصيل. فقالوا هنا أن يكون كثير اللحن، والثاني أن يكون هذا اللحن لا يحيل المعنى. أما إن كان يحيل المعنى فقد تقدم بأنه أمي ولا تصح إمامته إلا بمثله. وذكرنا أن هذا الأمي إن كان يقدر على إصلاح ما يخطئ فيه في الفاتحة ولم يقم بذلك فإن صلاته عندهم لا تصح له، صلاته ولا تصح، ومن باب أولى لا تصح إمامته حتى بمثله، ومن باب أولى بغيره. ثم ذكر هنا هذا اللحن، قال: فإن أحاله في غير الفاتحة لم يمنع صحة إمامته إلا أن يتعمد. طبعا قالوا إذا تعمد اللحن سواء كان في الفاتحة أو في غيرها، فقوله إلا أن يتعمده يعني سواء كان في الفاتحة أو غيرها. أيوة، وهذا استشكل بعض ذكرته هنا، قالوا كيف لنا أن نعرف أنه تعمد هذا أم لم يتعمد؟ طبعا بعضهم قال هذا لا يعرف ويدين، كما في مسائل يذكرها الفقهاء أنه يدين فيها الإنسان، يعني يرجع إلى دينه وأمانته وصدقه. وبعضهم قال لا يعرف بحاله، إذا علم من حال هذا الإنسان أنه يعرف يقرأ ويحسن القراءة وليس عنده لحن، ثم جاء ولحن لحنا في الصلاة لا يحصل منه هذا اللحن خارج الصلاة، فغالبا أنه تعمد هذا بعضهم يقول. إذا تعمد غير الفاتحة اللحن الذي يحيل المعنى في غير الفاتحة نبطل الصلاة؟ لا تصح صلاته. يقولون في التعليق قالوا لأنه مستهزئ متعمد، فكأنه أتى بكلام أجنبي في الصلاة. يقولون كأنك جبت كلام أجنبي في الصلاة ليس فيه. وإن أحاله في غيرها في غير الفاتحة سهوا أو جهلا أو لآفة صحت صلاته. وتذكرون هذه المسألة مرت معنا في باب إيش؟ إذا أحال
إذا كان الإمام يلحن لحنا يحيل المعنى غير متعمد فيه في غير الفاتحة في باب سجود السهو، فهم أوجبوا عليه السجود، قالوا يجب عليه أن يسجد للسهو، وهذه من المواضع التي فرد بها الحنابلة، ويمكن لو راجعنا باب سجود السهو نقف على هذه المسائل. ثم قال المصنف: وتكره إمامة الفأفاء والتمتام. قال: والفأفاء الذي يكرر الفاء، والتمتام الذي يكرر التاء، وتصح الصلاة خلفهما مع الكراهة كما ذكر. ثم قال: وتكره إمامة من لا يفصح ببعض الحروف كالقاف والضاد، وتصح إمامته أعجميا كان أو عربيا. نعم، تفضل. وكذا أعمى أصم وأقلف وأقطع يدين أو رجلين أو إحداهما إذا قدر على القيام، ومن يصرع فتصح إمامتهم مع الكراهة لما فيه من النقص. هذا الرابع قال: أعمى أصم. في بعض النسخ أعمى وأصم، لا، يقصدون هنا أن يجتمع فيه الوصفان، أن يكون أعمى وأصم في نفس الأمر، يعني أن يجتمع فيه وصف العمى والصمم. لماذا؟ قالوا: لأنه إذا سهى لا يمكن تنبيهه لا بالتسبيح ولا بالإشارة، فهو لا يسمع ولا يرى. قال ابن قدامة: تصح ولا يمنع من صحتها احتمال عارض لا يتيقن وجوده. واضح كلام ابن قدامة؟ يقول: إذا كان أعمى، إذا اجتمع فيه الوصفان أعمى وأصم فصلاته صحيحة. ونقول: أنتم لماذا قلتم صلاته صحيحة؟ طبعا صلاته صحيحة لكن مع الكراهة، لكن ابن قدامة يقول بدون كراهة. لماذا ابن قدامة يقول بدون كراهة؟ يقول: لأنكم أوجدتم احتمال عارض وهو أن يسهو في صلاته. طيب احتمالنا ما يسهو، واضح؟ فابن قدامة يقول: تصح ولا يمنع من صحتها احتمال عارض لا يتيقن وجوده، يعني احتمال كونه يسهو ثم لا يتنبه لا بإشارة ولا بتسبيح، هذا احتمال أوردتموه، قد يعرض في الصلاة وقد لا يعرض، والأصل عدم عروضه، يعني الأصل في الإنسان هو عدم النسيان، والنسيان عارض يعني. نعم. ثم قال: وأقلف. والأقلف معناه غير المختون، وهذا لماذا؟ قالوا: لأنه لا يستطيع إزالة النجاسة بسبب هذا الأمر، وقد اختلف في صحة إمامته. قالوا: أما من كان يستطيع إزالة النجاسة وتركها متعمدا ونحو ذلك فإن صلاته لا تصح. ثم قال: وأقطع يدين أو رجلين أو إحداهما إذا قدر على القيام. قالوا للخلاف فيه، ومعنى إذا قدر على القيام يعني بعكاز أو باستناد أو نحوه. والإمام أحمد رحمه الله قال: لم أسمع فيه شيئا. ثم قال: ومن يصرع، يقصد من يأتيه داء الصرع. لماذا؟ لأنه إذا أتاه هذا الداء فإنه لا يعي ولا يدرك، ولذلك صححوا إمامته ولكن مع الكراهة. لاحظ أن هؤلاء كلهم إمامتهم صحيحة لكن مع الكراهة. وعلل فيهم كلهم، قال: لما فيهم من النقص. ذكرنا سابقا أنهم يقولون الإمامة يطلب فيها أن تكون على الكمال، فمن كان أكمل في باب الإمامة فهو أولى فيها. نعم. ويكره أن يؤمم امرأة أجنبية فأكثر لا رجل معهن، لنهيه صلى الله عليه وسلم أن يخلو الرجل بالأجنبية، فإن أمم محارمه أو أجنبيات معهن رجل فلا كراهة، لأن النساء كن يشهدن مع النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة. أو أن يؤم قوما أكثرهم يكرهه بحق كخلل في دينه أو فضله، لقوله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم: العبد الآبق حتى يرجع، وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط، وإمام قوم وهم له كارهون. رواه الترمذي وقال في الموقع: حسن غريب وفيه لي. فإن كان ذا دين وسنة وكرهوه لذلك فلا كراهة في حقه. ذكر هنا الثامن والتاسع ممن تصح إمامتهم مع الكراهة. قال: الثامن أن يؤم امرأة أجنبية فأكثر لا رجل معهن. فإذا أم امرأة أجنبية فسواء كانت واحدة أو أكثر. لماذا؟ لأن معتمد المذهب أن الخلوة لا تنتفي بوجود عدد من النساء ولا بوجود عدد من الرجال، فهم لا ينفون الخلوة بهذا، وإن كان هناك قول في المذهب بأن الخلوة تنتفي بذلك. فهم عللوا هنا إما على المعتمد بأن هذا فيه خلوة ولذلك قالوا بصحة الإمامة مع الكراهة،
طيب على القول الثاني الذي يقول تنتفي الخلوة، قالوا إذا نفينا الخلوة بقيت الفتنة، بقي وجود الافتتان، فهم هنا إما بين الخلوة وبين الفتنة. قال ويكره أن يؤم امرأة أجنبية فأكثر لا رجل معهن، لنهيه صلى الله عليه وسلم أن يخلو الرجل بالأجنبية. فإن أم محارمه، يعني إن أم شخص محارمه أو أجنبيات معهن رجل فلا كراهة، لأن النساء كن يشهدن مع النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة، وهنا ذكر أو أجنبيات معهن رجل. لاحظ أن هنا كم رجل مع الأجنبيات؟ 2، فلا خلوة هنا. هم يقولون لو كان رجل واحد مع مجموعة من النساء الخلوة موجودة، لو كان مجموعة من الرجال مع امرأة واحدة الخلوة موجودة، واضح؟ لكن لما صاروا رجلين مع امرأة أو مع مجموعة من النساء انتفت الخلوة. ثم قال أو أن يؤم قوما أكثرهم يكرهه بحق. ولاحظ هنا هذا الموضع التاسع ممن تصح إمامته مع الكراهة ذكر فيه قيدين المصنف. الأول أن تكون الكراهة من الأكثر، قال أن يؤم قوما أكثرهم يكرهه. والأمر الثاني أن تكون هذه الكراهة بحق، قال أن يؤم قوما أكثرهم يكرهه بحق كخلل في دينه أو فضله. طيب هل الإمامة هنا تتعلق صحة الإمامة مع الكراهة تتعلق بالإمام، صحة الصلاة مع الكراهة تتعلق بالإمام ولا بالمأمومين؟ قالوا بالإمام. فإذا كان هذا الإمام أما قوما أكثرهم يكرهه بحق فنقول بالنسبة للإمام تصح صلاته مع الكراهة، بالنسبة للمأمومين تصح صلاتهم بدون كراهة. ثم قال المصنف فإن كان ذا دين وسنة وكرهوه لذلك فلا كراهة في حقه. يعني إن كانوا كرهوه مثلا لأنه يطيل في صلاة الفجر الإطالة التي وردت بها السنة أو نحو ذلك، فهذه كراهة ليست بحق، فنقول لا عبرة بكراهتهم تلك. طيب إذا استوى الفريقان نصفهم يكرهه ونصفهم لا يكرهه بحقه، قالوا في المذهب الأولى أن لا يؤمه إزالة للاختلاف. بل شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يقول لو كان بين الإمام والمأمومين معاداة من جنس معاداة أهل الأهواء لم ينبغي أن يؤمهم. يعني لو كان الإمام على حق وهم على خلل في دينهم من جهة الاعتقاد ونحوه فكانوا يكرهون إمامته لهم، فقال ينبغي أن لا يؤمهم. لماذا؟ قال تحقيقا لمقصد الائتلاف، وقد جاء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم لا تختلفوا فتختلف قلوبكم. نعم. وتصح إمامة ولد الزنا والجندي إذا سلم دينهما، وكذا اللقيط والأعرابي حيث صلحوا لها، لعموم قوله صلى الله عليه وسلم يؤم القوم أقرأهم. وتصح إمامة من يؤدي صلاة. قبل نبدأ في هذه المسائل اللي هي مسألة بعد أن ذكر هنا أصناف من لا تصح إمامتهم ثم من تصح مع الكراهة، سيذكر هنا من تصح بدون كراهة، وإنما ذكرهم هنا بعد أن ذكر من تصح إمامتهم مع الكراهة لوجود الخلاف فيهم. فذكر هنا ولد الزنا والجندي واللقيط والأعرابي 4. المذهب على المعتمد أن إمامتهم صحيحة دون كراهة. طيب قال لعموم قوله يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. طبعا القول الثاني في المذهب وهو قول الأئمة الثلاثة أن هؤلاء تصح إمامتهم مع الكراهة. المذهب أن هؤلاء 4 تصح إمامتهم بدون كراهة، والقول الثاني تصح مع الكراهة وفاقا للأئمة الثلاثة. لماذا؟ قالوا أما بعضهم كولد الزنا واللقيط فلأنه قد يعرض نفسه للقول فيه، يجلب لنفسه كلام الناس. وأما بالنسبة للأعرابي والجندي فلقلة فقههم في الأحكام. ونفرق بين ولد الزنا واللقيط بأن اللقيط عم، فاللقيط قد لا يلزم أن يكون ولد زنا، قد يكون سرق من أهله أو فقد أو نحوه، فاللقيط عم من ولد الزنا. وتصح إمامة من يؤدي الصلاة بمن يقضيها، وعكسه من يقضي الصلاة بمن يؤديها، لأن الصلاة واحدة وإنما اختلف الوقت. وكذا لو قضى ظهر يوم خلف ظهر يوم آخر
لا ائتمام مفترض بمتنفل، لقوله صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه. ويصح النفل خلف الفرض، ولا يصح ائتمام من يصلي الظهر بمن يصلي العصر أو غيرها، ولو جمعة في غير المسبوق إذا أدرك دون ركعة. قال في المبدع: فإن كانت إحداهما تخالف الأخرى كصلاة كسوف واستسقاء وجنازة وعيد منع فرضا، وقيل نفلا لأنه يؤدي إلى المخالفة في الأفعال، انتهى. فيؤخذ منه صحة نفل خلف نفل آخر لا يخالفه في أفعاله، كشفع وتر خلف التراويح، حتى على القول الثاني. هذه مسائل كلها تتعلق باختلاف النية، فبعضها يتعلق باختلاف نية الإمام عن المأموم في الأداء والقضاء، وبعضها في الفرضية، وبعضها في تعيين الصلاة. قال المصنف: وتصح إمامة من يؤدي الصلاة بمن يقضيها وعكسه. هو هنا يتكلم عن مأموم وإمام. الإمام مثلا أراد أن يصلي الفجر فتذكر أنه في اليوم السابق لم يصلي الفجر، فصلى الفجر بنية أن تكون قضاء عن اليوم السابق، والمأموم ستكون له أداء، أو العكس، الإمام يصلي الفجر أداء والمأموم تذكر أنه لم يصلي الفجر فصلاها قضاء. لكن لاحظ أنه قال لابد أن تكون الصلاة متحدة. قال: وتصح إمامة من يؤدي الصلاة بمن يقضيها وعكسه من يقضي الصلاة بمن يؤديها، لأن الصلاة واحدة. هذا قيد، يعني فجر خلف فجر، ظهر خلف ظهر، عصر خلف عصر، سواء كانت إحداهما مؤدى أو مقضي. ولذلك قال: لأن الصلاة واحدة وإنما اختلف الوقت. ثم قال: وكذا لو قضى ظهر يوم خلف ظهر يوم آخر. يقول: لو افترضنا أن الإمام وهو أراد أن يصلي الظهر اليوم فتذكر أنه لم يصلي ظهر الأمس، فصلى الظهر قضاء عن أمس، والمأموم تذكر أنه لم يصلي الظهر قبل أمس، تمام؟ فالإمام سيصلي قضاء لظهر أمس، والمأموم سيصلي قضاء للظهر قبل أمس. هذا معنى عبارة المصنف: وكذا لو قضى ظهر يوم خلف ظهر يوم آخر. يقول: لا يضر، ما دام أن الصلاة واحدة فنقول الاختلاف هنا في الوقت، وهذا كله لا يضر. ثم بدأ المصنف بمسألة أخرى، قال: لا ائتمام مفترض بمتنفل، لقوله صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه. هذه المسألة الثانية في اختلاف النية. عند المذهب أن صلاة المتنفل وإمامته بالمفترض لا تصح. فمثلا الصورة المعتادة عندنا في رمضان، يأتي شخص يريد أن يصلي العشاء والإمام يصلي التراويح، على المذهب لا يصح لك أن تصلي خلفه. إمامتك أو ائتمامك بالإمام وهو يصلي التراويح نافلة، وأنت ستصلي العشاء فريضة فلا تأتم به. طيب تصلي منفردا؟ قالوا يصلي منفردا، إن كان يمكن أن يصلي جماعة والجماعة هذه لا تؤثر على الجماعة القائمة فلا إشكال، لكنهم هنا لا يصححون صلاته فرض العشاء خلف المتنفل بالتراويح. وفي رواية أخرى أنه يصح ائتمام المفترض بالمتنفل، وهذه الرواية صححها الموفق بن قدامة وصوبها في الإنصاف، واختارها طبعا قبل صاحب الإنصاف شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، واستدلوا عليها بدليلين. الدليل المعروف المشهور حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه أنه كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يرجع إلى قومه فيصلي بهم، فكانت له نافلة وهو إمام وهم لهم فريضة. قالوا: واستدلالا بإحدى صور صلاة الخوف، عندما يقسم الإمام في صلاة الخوف الذين معه إلى طائفتين، فيصلي بإحدى الطائفتين ركعتين كاملة ثم ينصرفون، ثم تأتي الطائفة الأخرى فيصلي بهم الإمام ركعتين كاملتين، فتكون الثانية للإمام نافلة. صلاة الثانية بالخوف تكون له نافلة وهي لهم فريضة. نعم. ثم قال: ويصح النفل خلف الفرض. طبعا هذا لا إشكال فيه، ولذلك قال الموفق: لا نعلم فيه خلافا. ثم قال المصنف: ولا يصح ائتمام من يصلي الظهر بمن يصلي العصر. نحن ذكرنا الصورة الأولى، صورة الصلاة متحدة
والوقت إيش؟ مختلف، ولكن إحداهما أداء والأخرى قضاء. الصورة الثانية أن تكون إحداهما فريضة والأخرى نافلة. الصورة الثالثة أن تكون الفريضة مختلفة، يصلي الظهر خلف من يصلي العصر، أو يصلي العصر خلف من يصلي الظهر، على المذهب أنها لا تصح أيضا. وطبعا المذهب ما هو عمدتهم في هذه المسائل الحديث إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه. وش وجه الدلالة من الحديث؟ أيوة، وش هو تحديدا؟ النية. أيوة، قالوا النية هنا مختلفة، وجاء في الحديث فلا تختلفوا عليه بالعموم، فتشمل اختلاف النية وغيرها. الذين يصححون الصلاة واختلاف النيات هنا يجيبون عن هذا الحديث، يقولون ليس المقصود اختلاف النية، إنما المقصود اختلاف الأفعال، فإذا اختلفت الأفعال فنعم، أما إذا كانت الأفعال غير مختلفة فتصح الصلاة. ولذلك هنا رواية أخرى هنا في هذه المسألة من يصلي الظهر بمن يصلي العصر أنه يجوز، لأن الاختلاف يقصد به اختلاف الأفعال دون النيات. تفضل. ويصح النفل خلف الفرض. أي. نقيدها باتحاد عدد الركعات، يعني مثلا جاء شخص يصلي ركعتين نفل خلف العصر ما تصح. قصدك أنه سيصلي 4؟ لازم يصلي 4، لازم يتحد العدد. لازم يتحد ايش؟ النفل؟ لازم يتحد عدد النفل مع عدد الفرض حتى تصح النفل خلف الفرض. لا، هو شوف هذه مسألة أخرى لمسألة هل يصح مثلا أن يتنفل الإنسان ب4 متصلة أثناء النهار، هذه مسألة أخرى. فإذا قلنا مثلا بصحتها فنقول لا إشكال تصح. أما من قال لا تصح الأربع، لا يصح التنفل ب4 متصلة، فنقول نعم يتنفل معه بركعتين فقط. يعني لو يصح يا شيخ المأموم يأتي خلف الإمام في صلاة الظهر ويصلي خلف ركعتين فقط نفل؟ أي لا إشكال، لا إشكال. طيب، قال هنا ولو جمعة. لماذا قال ولو جمعة؟ هنا إشارة إلى الخلاف، فهم يقولون الجمعة لا تصلى خلف من يصلي غيرها، ولا يصلى غير الجمعة خلف من يصلي الجمعة أيضا، إلا المسبوق، إلا في حالة واحدة. المسبوق إذا أدرك دون ركعة من صلاة الجمعة، فلو أدرك أقل من ركعة فإنه يصليها جمعة، واضح؟ فهنا استثنوا المسبوق. ثم قال المصنف قال في المبدع فإن كانت إحداهما تخالف الأخرى كصلاة كسوف واستسقاء وجنازة وعيد منع فرضا وقيل نفلا، لأنه يؤدي إلى المخالفة في الأفعال. يقولون يعني من يصلي، طبعا منع فرضا يصلي الكسوف خلف من يصلي فرض، أو يصلي يعني الإمام يصلي الكسوف والمأموم يصلي فرض الظهر مثلا، هنا يقولون لا يصح، لأن الكسوف مختلفة في الأفعال وهيئتها عن الظهر. مثلا الإمام يصلي الجنازة، يصلي صلاة الجنازة 4، الجنازة ليس فيها ركوع ولا سجود، وهي مختلفة عن هيئة الصلاة الأخرى، فهنا لا يصح أن يأتي الإنسان ويصلي الفرض خلفها. هذا معنى قوله. ولذلك بعضهم قال هذه العبارة لم يذكرها أحد قبل صاحب المبدع، قبل المفلح. ودائما ذكرنا أكثر من مرة أن البهوتي رحمه الله ينقل كثيرا عن ابن مفلح صاحب المبدع. طبعا هنا لاحظ أنه قال منع فرضا وقيل نفلا. إيش معنى وقيل نفلا؟ يعني كسوف خلف الاستسقاء. أيوة، يعني هو يقول منع فرضا لا إشكال. طيب، ولو كان نفل كسوف خلف، يصلي الإمام كسوف ويأتي شخص فيصلي مثلا الضحى، فيقول أيضا وقيل يمنع حتى في النفل. ثم قال المصنف فيؤخذ منه صحة نفل خلف نفل آخر لا يخالفه في أفعاله، كشفع وتر خلف تراويح. إيش معنى شفع وتر؟ يعني واحد جاء يريد أن يصلي الشفع والإمام تو بدأ في التراويح، فقال أنا سأصلي مع الإمام ركعتين ثم أوتر لنفسي وأذهب، فصلى الركعتين مع الإمام بنية أن تكون شفعا ويوتر بعدها. الإمام هنا يصلي التراويح وهذا يصلي الشفع، فهنا يقول لا إشكال. لماذا؟ لأن الهيئة غير مختلفة. من هنا نشير إلى المسألة اللي ذكرها الشيخ عبد الله، وهي مسألة لو كان يعني سيصلي 4 خلف
من يصلي الظهر هل تصح النافلة 4؟ قلنا هي مبنية على الخلاف، فمن يصحح نافلة التنفل ب4 في النهار فسيقول بجواز هذه الصورة، ومن لا يصححها سيقول بمنعها. ونقف هنا والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.